Alors, l'état des lieux là-bas, l'Ouadaïa, ديال الوداد, اش لقيتو, comment vous êtes arrivé au Ouidad, la nouvelle équipe, hein? Wachnou ma les priorités là-bas. Alors, المكتب المسير, رئيس المكتب المسير في ما نذكروا على هادشي اللي بقى لاسامبلي جينيرال ولي رابور مورو. لا لا, نهضر معاك من نهضر معاك من لو بروميي جوي الفوق. غادي نذكروا على رابور فينونسي تاني سي فولي كي ايتي ادوبتي و فو دوموندي لانسيان كوميتي مي وي ايتي ادوبتي سافي ان اسامبلي جينيرال اي سوفرين بو سا بو نو با بلير ا تو الموند سي اوسي كومبريهنسيبل مي الجمع العام صادق على تقرير المالي والادبي والقصه الجميله والرائعه ديال الوداد الرياضي اكتملت وكتكتمل بصفه احسن. فاش دخل الرئيس والمكتب المسير الجديد الكل تعرف كان مجموعه من الصعوبات والمشاكل. كان الكلمه الاولى اللي دابزنا عليها وحاولنا نردوها بسرعه وهي كلمه الثقه. الثقه لو ميترو مو سي لا كونفيونس. يفالي ريبروند كونفيونس اون سوا, ثقه في راسنا. راه الوداد هذه داك الصوره اللي ولات عند الوداد واحد الوقت هي الاولى اللي دفعتنا اننا نخدموا ديالها بيان سور. بون, vous me direz que parfois il faut toucher le fond pour savoir ce que c'est et ne plus avoir ne plus songer une seconde à y revenir. Et sur bien des aspects, on a touché le fond, je rappelle, à juste titre. On renie pas l'histoire, mais on peut contester un peu. Ah, toucher le fond, c'est la Juve ou la Sémillon qui va en deuxième division. Hein. Ça, si, c'est oui, toucher le fond. Ou jouer une saison sans le public, ça, ouais. Le public, c'est tout dans le foot. Le public, c'est tout. C'est douloureux pour un dirigeant. Bien sûr, pour un dirigeant. Ça fait mal au même au public. Il était amené à faire cette décision qui reste ce qu'elle est, respectable. Le public a toujours raison. Je m'en rends compte. Donc, je ne vais pas revenir sur le tarikh. تاريخ الوداد كبير, المستقبل ديالها اليوم كيبشر بالخير والحاضر ديالها هو خدام وحنا جينا كنتكلموا عليه. الاصلاحات ما كدارش وحده من ورا وحده, الاصلاحات كدار وحده حدا الاخرى بحال بغيتي تصلح الدار ديالك. الوغ طونك تو اون شونتيي, الوغ خرج من الجليج ولا الرخيمي ودخل القباس ويلا خرج البلومبي ودخل التريسان ما كتشوفش النتيجه. ربما بعض النسائج ولكن بعض النسائج باش كتبان, يعني الصلاح هو غادي. دايوغ اون بارلون دو ليكزومبل ديال الصلاح ديال الدار, الا جيتو النتائج اللي باش كتبان شنو مركب, الوغ مركب محمد بن جلون فيني فواغ اجي تشوف الاصلاحات دايوغ كي سون غولاتيف الاصلاحات ديال البني وديال الصباغه وديال التاهيل ديال لي فيستير لا روميز اون ايتا ديال لي زيكيبمون لو غازون سي تري امبورطون. سوف ان مومون كو سيتي با في اوجوردي سي في سي ان كلوب فيفابل فيابل كونفيفيال سي تري امبورطون. سونتر دو فورماسيون لو سونتر دو فورماسيون لي نو تري بيان رونسيني يا اون ايكيب كي اون بلاس هي بدات دابا فريق ديال العمل بالنسبه للمركز ديال التكوين. البنايه كانت موجوده كان خصها تشتغل لنهايه 2014 بدايه 2015 على ابعد حد لو سون دو فورماسيون يكون اوبيراسيونيل مركز التكوين يكون خدام. الوغ اشتغلنا على شي حاجه اللي يمكن تبان لك بسيطه ولكن كان خصنا نبداو بها. انا والو ما كيبان لي بسيطه. الوغ دي بيرو اداره ادمنستراسيون يفالي نوفيل ادمنستراسيون فيزيك يعني بيروات دي زورديناتور دي امبريمونت الوغ كان ولكن ما كانش في الحجم اللي كتستاهل الوداد. سي اون ريفولوسيون راه كنت بارل كان ما كاين جو دي با اون كونستروي دو ريان اي اونيتمون سون فير دو لونغ دو بوا بدون لغه خشب نو روندون اوماج ا تو لي بيرو اي تو لي بريزيدون كوا كيل اون سوا. الوداد اليوم عدد النقاط اللي عندها في البطوله منذ النشاه ديالها كتبقى هي الاولى واي واحد ساهم في التسيير ديال الوداد كنشكروه وكنشدوه على راسو وكنحيوه ولكن كان la proportion. Chnou, il y a Anwar, on va s'arrêter. Tu sais, tu es journaliste, donc. Allez, juste s'arrêter. Pas de problème. Conseil pour les agents, on se retrouve tout de suite après. Oui. La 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 بزاف ديال الفلوس ومنين جاوا الفلوس؟ الوداد اجوردي الواك باسكو اسمعني نكمل منين جاوك الفلوس منين جاكم الفلوس ساشون كو الوداد ان بتي تيغي ان بتي تيغي قدام 40 مليون دو ديرام موان تو مي ان بتي كروا سا في بلوس لا لا سكو جو دير با لا سي منين جاوهم الفلوس دوطون بلو كو الوداد مي جا المكتب الجديد لقى بان كاين واحد الديون وكثار Donc il fallait effectivement éponger ou dire le flux. Ah bien sûr. Bien. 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 Bien.
C'est moi qui pose les questions. الوداد ما هيش واحد شخص une personne on va dire physique اللي تسلفات من عند واحد القرض من عند واحد الشركة السلاف وخصها تردو ولا ما رداتوش. الوداد راه مؤسسة. الواك غون الواك لو مو واك اي ان باتريمون. دونك الوداد له من الجاذبية ما يكفي انه يجيب الناس اللي تحبوا الوداد. وكيفاش غير لي بريزيدون كي يخرجوا من فلوسهم؟ اه سا فوز اون سافي ريان. اه سا سي بوكي ديت. هادشي اللي كتقول. الوغ هادشي كيقولوا. الوداد الوداد دابور عندها العائدات ديال لي سبونسور وكاين دي سبونسور كي سون لا هيستوريك تاريخيين. واللي فهموا كانوا كيعطوا قبل مالغري سا يو ان غوفر فينانسي ان ديفيسيت انورم دونك هاد لو كلوب لا بيان سور ولكن جو هاد لي سبونسور زعما واخا كانوا كيعطوا قبل سا لا با امبيشي الوداد طيح في واحد الازمه ماليه كاينه دونك ولكن كيفاش نتوما دوزتوا هاد الازمه الماليه وقدرتوا تجيبوا الفلوس اكثر باش تسيروا الوداد وتردوا على اللي غادي. ثانيا العائدات الكبيره ولا يجب ان نستهين بها وانا من اول المعجبين بها وهي العائدات ديال التيران ديال الجمهور. هاد الوداد راه وداد حيت عندها الجمهور ديالها والمداخل ديال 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 الملعب مهمه جدا في هذه المرحله وعاونت بزاف وغادي تعاون بزاف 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 اكثر. ثم ايفيكتيفمون كاين في المكتب المسير سولس بعد المارشي ديالو بيان سور لا غوسيت موين تري انتريس ويمكن لا تكون يمكن لا تحسن يمكن لا تكون اكثر. ثم ايفيكتيفمون جو لوني با ما عنديش لغه خشب انا وعدتكم نهضر معكم بكل صراحه. التضحيه اللي كاينه عند مجموعه المسيرين وعلى راسهم السيد الرئيس مشكور السيد سعيد الناصري هي ماشي الوداد راه كبر من كل شيء لا خصها الملاير نجيبوهم ما كاين حتى شي مشكل الفلوس ما غاداش نوقفوا عليها ماشي عندنا زايده بالشيط ولكن الوداد راه ما خصهاش دابا هي عايشه بخير وعلى خير غاده يعني بقدرتي قادر داكشي اللي خص هادشي هادشي ما نقدروش نهضروا عليه في لونتين بحال هكا وانت عارفاش حيت الوداد جمعيه وعندها جمع عام وعندها منخرطين ما عنديش ندير دابا التقرير المالي ديال 3 شهور اي جو بو با لو فير ما يمكنليش نديرو جو سي با لو فينونسي عندنا اون كوميسيون فينونسيير مي جو تو راكونت دي في نعاود لك اشنو وقع وكيفاش كنسيرو دابا او جور لو جور اون با دو بروبليم فو بوفي دوموندي او سبونسور سو المستشارين واش الحينا ولا وقفنا ولا قلنا لهم دابا الله يخليك سبق با دو تو راه الوداد رجعت لواحد لا سيتوياسيون نورمال لا نورماليتي دان غران كلوب C'est cette situation qu'il fallait retrouver rapidement. Avec encore une fois, le maître mot, c'est la confiance. Tika, il y a une fois que tu as le majal de Tika, tu as 3 jours ou 4 jours. En matière de gestion. Alors, on se voit que tu as dit que tu as dit que l'image de l'Ouida, la source de l'Ouida, tu as dit que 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 tu ايه ما غيبانش يا حيد ما كنمشيش للكومبلكس ما كنمشيش نجلس كومبلكس مش جول ما غندخلش نشوف لي البيرو واش تحطوا لي فيسي واش تعاودوا لا فهمتي بغيت نقول لك دونك انا كيبان غادي تجي ديال البرنامج نجي مرحبا بيه مرحبا بينا انا الثقه ايفيكتيفمون غنشوفها اترافير المقياس ديال التيران ولي ريزولتا اللي غيتعطاو بوغ لانستون ايفيكتيفمون لي ريزولتا اي سون با اكستراوردينير حيت راه كان تقسينا من الكاس العرش ولكن ايفيكتيفمون البطوله غادي مزيان دوزيام دو كلاسمون غنمشيو نلعبوا ليدر نهار السبت ان شاء الله دونك ايفيكتيفمون نقدروا نظنوا اون بو بونسي كو الوداد بوغ لانستون غادي مزيان ولكن وي كان ميم 8.4 ماتش ليدر عنده 9 بوين اون فادير كو لا فيريتي دو تيران بوغ لانستون بو استيمي غادي مزيان ولكن حنا كافينكيون شامبيون حنا كمتتبعين ديال الفريق الودادي وني كان ميم اسي كيغو دو سافوار كيفاش ايفيكتيفمون هاد هاد الوضعيه كيفاش تقلبات اوسي رابيدمون دو لا كيسيون نقولها بالفرنسي واش عندهم شي باغيت ماجيك كيفاش هاد الوداد اللي دوز 50 ولا 60 ولا 70 سنين واحد الازمه ماليه ورياضيه صعيبه كيفاش نتوما جيتو بعد 3 4 شهور تقدر تقولوا الوداد الحمد لله تو تري تري بيان دونك اون كونتونس فينما القضيه ساهله باش نقلبوا الايه اولا تنقولوا الوداد بركته الوداد كبيره بجمهورها وبنساها وبرجالها وداكشي اللي كان خصو يدار راه تدار راه ما نضخموش المسائل التضحيه اللي كانت لازم انها دار تدارت ولا خص شي تضحيه هي ماليه بيان سور كاين تطبيقات ماليه كاين دي دون اللي زعما داروا افون بيردو كاين بزاف المجهود اللي دار لانه الوداد ما يمكنش تسمح لراسك الا كنتي ودادي وعندك الغيره انك تشوفها في شي وضع اخر من غير انها نادي كبير سي ان غران كلوب دون سون ادين فاش تخلقات الوداد تخلقات باش تقاوم مقاومه اي لي ريزيستونت اي دو ريدوفينير اي ريزيستيبل سي دون سون ادين دو ريزيستي قاومات
الحماية ومن بعد الاستعمار قاومت الأزمات. هذه أزمة أخرى جايها هي في الدم ديال المقاومة كاينة ما كاين حتى شي مشكل تجاوزاتها. دابا علاش خدامين باش تولي الوداد لا تقاوم دو ريزيستانت ا ايريزيستيبل. هذا هو لو بروجي سور لوكيل ترافاي لو كوميتي دو كلوب ان سو مومون. اي او نيفو سبورتيف بون او نيفو سبورتيف ما عنديش الكفاءه شي با لا سي با كيستيون دو لا بيريمتر واش يمكن لي نتكلم ولا ما يمكنش يمكن لي نتكلم ولكن ما عنديش الكفاءه باش نتكلم على المستوى الرياضي وعلى المستوى التقني. اللي يمكن نقول لكم هو انه عندنا ان غران انترينور سابيل جون توشاك كي سكوندي بار ان اوتر غران انترينور اون سي با مي سي با كان ادجوان روبرتو لوبيز اي تان انترينور اي ديبلومي جبتينا داك التيرين ديال ادجوان وقلبنا طايب على القضيه ديال حسن نادير. مو ريبوزي فورسيمون حسن نادير وبلا زين نكمل لكم كملنا بعداك ومن بعد نرجعوا للقضيه ديال ادجوان. جون توشاك كو فو كونيسي قالوا ثقافة أنجلوساكسونية طريقة جديدة في التدريب ما هو شي واحد اللي يمكن أي عضو من المكتب المسير يتناقش معاه القرارات دياله ولا الطريقة ديال التسيير دياله. عنده الثقة الكاملة ديال الرئيس وديال المكتب المسير و السي في ديالو الخبره ديالو و لو نوم دو تروفي سي ان غانيون كيعرف شنو هو ان شامبيونات يعرف شنو هو ان تروفي. ولكن كاين شي ناس كيقولوا الا بيردو ان بو لا ما هادشي غادي يبان. انا ما تنظنش سيكم لو فيلو اي لينو فوزاي تري بيان سان ميكوم ما يمكنش واحد مدرب كبير من الدرجه عالميه ودار كوميم لا ريال سوسيداد ليسبون ريال دو مدريد هادشي راه ما تيتنساش راه بحال بشكليطه تقدر ما تطلعش عليها 10 سنين من نهار كتعاود تاخذ لا بيسيكليت ساي سا روبار اي اي لا سي اون تران دو روبارتير الى بروجي دو كلوب عنده مشروع انا جونس با يودر لي يد بحال اللي قلتي بيرجي لا ما ولكن نقدروا نظنوا بانه يلاه جا مازال ما كيعرف البطوله المغربيه غيخصو واحد الوقت كاين هادشي بور بوفوار جوستمون سادابتي سا كليماتي وكي بخان لا ميزور ديال الكره المغربيه مي بيرد شكون اللي كيدير لو رولي دابا هذا هو ما بين لو بوا دو وداد التاريخ وكل شيء لاعبين كان حسن نادر ياك مشى كان حسن نادر مشى كي ابري ان بتي بو لو شكون اللي كيعمل لو رول ديال حسن نادر دابا معولين على الكفاءه ديال جون توشاك روبرتو لوبيز ومجموعه من الفعاليات الوداديه اللي ماشي ولا بدا يكون عندها مهمه رسميه وماشي ولا بدنا نعلنوا عليها اللي تتعاون مع لو ستاف تكنيك باش يكون عندهم الثقافه ديال الكره المغربيه. وراهما ناس اذكياء وراهما ناس خبراء وراهما ناس اللي دوزوا بطولات يعني ايزون لابيتود باش يوصل لواحد البطوله ما تعرفهاش ولكن في ظرف وجيز الى حد ما يمكن له يضبط شنو هما السوارت ديال ذاك البطوله وشنو هو طبيعه اللعب الى اخره. اتونسيون جون توشاك راه داز من ملاعب اوروبيه الملاعب المغربيه اللي ما تنحكروهاش جينيرال ولكن انت تتفق معايا بلكن فرق في لا بيلوز باغ اكزومبل سي ان كريتير تكنيك امبورطون. هادشي كله هو دابا راه تيدخلوا في المنظومه ديالو باش يمكن له يعطينا ان بروجي دو جو مشروع لاعب ساشون كو الوداد عندها اون ايدنتيتي دو جو سي لو جو اون افون سي لو جو بور لي بيت لو بيت اون رونتر بور غاني. ما كنسولوش الوداد شنو غدير في الماتش الجاي كنسولو الوداد بشحال تربح الماتش الجاي سيتي دون ان بوتون ما قديمش هذا الوقت ليس بزمن بعيد ونرجعوا له ان شاء الله. شحال ديما سولش شحال غتربح الوداد يا ربي واش غتغير تلعب الوداد واش درت واش درت ما تزيدش فيه بس شحال خسران نكتب عليك نو شوف ملي جلسنا قلنا سالونغ دو بوا واخا واخا على على سي على ويدو غابا كي فان انفوي اس ام اس قال لك بونجور ا دو مارس مسيو لو ريبريزونتون دو واك يوتيليز لانغ دو بوا حقو اس ام اس ديال واحد الاوديتور حقو. انا مو جيمري كون اي بلوس دون لي ديتاي باسكو ايفيكتيفمون موسي با مال دو شوز كو جي با كومبري باغ اكزومبل لو كا ديال حسن نادر اش وقع واش باقي في الوداد ما باقيش في الوداد كان لادجوان ديال توشاك ما بقاش سودانكو لادجوان ديال الوداد لا جامي تي ادجوان ديال توشاك اتونسيون alors moi je l'ai reçu culture foot حسن نادر 3 jours avant son licenciement s'il y a licenciement c'était le vendredi non il y a pas de licenciement alors, je peux vous donner la situation ديال حسن نادر et j'aimerais faire réagir aussi sur Fabrice bien sûr pas de problème حسن نادر ودادي ولد الوداد الوداد ديالو هو ديال الوداد الا بغيتي تسولني على مستوى تقني هو دائما عنده عقد كيربطو بالوداد دونك باقي في الوداد بيان سور باقي في الوداد. المهمه الرسميه اللي كانت عنده بصحبه الفريق الف الى جانب لو ستاف تكنيك اللي هو جون توشاك روبرتو لوبيز والونترينور دي غارديان انتهت في ذاك الزمن اللي ربما استقبلتي فيه علاش لسبب بسيط ربما اللي كان منتظر منه
ماشي هو داكشي اللي اللي عطى. هذا راه ماشي عتاب، هذه راه حقيقه وهو تيناقشها. ودابا لحد الان مازال تيعاون الوداد ويتصل بالوداد، دونك مازال سو كونطرا بيان سور سو كونطرا ديال الوداد. بلس سي كوا دابا؟ مازال ما تحددش، راه كيتحدد معاه. راه كنهضروا على حسن الناظر عاوتاني، ما كنهضروش على شي واحد. راه حسن الناظر هذا راه على بال الوداد، راه هو يختار ويحدد ويتفق مع الكوميتي ويتفق مع الرئيس يبن الوداد تخدمه ويخدموها، ما كيحتاجش. دونك غادي يبقى حسن الناظر في الوداد. بزاف الناس كيهضروا على فريق يبقى الا بغى بيان سور. اه بيان سور هو الوداد ولا بدا غيبغي فابريس. بزاف الناس كيهضروا على فابريس، معنا بان فابريس تلاقى فابريس وكمال شافني. وكمال شافني ايفيكتيفمون اللي جرى عليه طوشاك باللونترينمون. كاينه هذيك ودابا سولو غير هذيك ما فهمت دولو غير سؤال فابريس انداما كان عندي فابريس. انا غنسولو سهله، ما محل من الاعراب لفابريس وكمال شافني. تري بيان فابريس انداما سي الوداد. الوداد دايره بحال الدار. انوار تيزي اليوم ها تسيتي اليوم؟ لا ما برافو عليه، برافو عليه. لا مزيان غادي ما دوكلوش. انا باقي انا شويه زعما عربيط. الوداد تاريتي جوست بار اس ام اس، جو سوي شارجي دي اس ام اس. مرحبا. واحد الاس ام اس زوين ديال السي عبد الرحيم الخريبي قال لك جو نسوي با سبيسيالمون فان دو وداد، مي كوم ديري امين انترينسيكمون سي ليكيب لا بلو كلاس او ماروك. الله يعطيه الخير. الله يعطيه الخير ولو ميرسي. ميرسي بوكو. الوغ بالنسبه لفابريس انداما الوداد دايوغ اون دي بوكو الوداد كازابلانكا سا مومبيت ان تي بو باسكو سي الوداد اتليتيك كلوب، سي الوداد دو لا باتري، سي الوداد دو لا ناسيون، الوداد الامه. Et une patrie, c'est une mère pardonne toujours à ses enfants à la fin, quels que soient leurs écarts. Passer cette partie de la philo. L'analogie. La, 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 la. Il faut me laisser terminer mes phrases. Oui, bien sûr, c'est pas gentil. Là, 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 attention. Petite histoire, histoire leçon d'histoire, Adik. L'analogie, elle est magnifique. Adik, non, mais il a raison. Widad al-Bidawi. Qu'est-ce qu'il y a le Widad al-Bidawi? Non, mais c'est Widad al-Bidawi. C'est le Widad al-Riyadi d'abord. Le Widad al-Riyadi. Qui veut que j'ai le Qadiyah d'Yel ou la mère patrie. Exactement. Mais c'est vrai. Mais c'est vrai. Le club a pardonné. C'est très important à savoir. وقعت لقاء، وقعت مسامحة، السيد الرئيس برك مع فابريس أنداما مع لاجونس ديالو، تشاور مع الكوميتي، الكوميتي سيري هاد لي زاجون با يفون بارتي دو جو، يفو فير افيك. وكتعرفوا بلي راه حنا كنعيشوا واحد الحالة جديدة، باسكو الوداد داير اون بلانت ضد فابريس أنداما بخي دو لا فيفا، اي إلي بالنسبة لنا توجور سو كونترا افيك الواك، لونسيان كونترا، ورجع. alors qu'on est en conflit. alors هادشي كلوخ سيكون بزاف ديال الاريحيه وبزاف ديال العلو النفس وبزاف ديال الدم البارد باش يمكن لك تسير في فابريس انداما. كبر في الوداد، تالق في الوداد، اللي تيغيبي لي بالو فابريس غير رجع للوداد. بون سي با سي سامبل جي اريف. nous avons proposé الوداد a proposé واحد العقد جديد فيه واحد مجموعه الشروط، لانه الخطا ما كاين حتى شي باس كيوقع، ولكن ما خصناش نعاودو نطيحو فيه سينو غادي نكونوا مسيرين فاشلين. دونك داك المجموعه الشروط قبل بها لاعب فابريس أنداما ووقع العقد من الجهه ديالو، وكاين واحد البنود ديال العقد اللي خصو يوتو يوفى بها، خصو يجيب واحد المجموعه ديال الوثائق، منها مثلا انه غير متعاقد مع ذاك النادي الاخر مثلا. هو تيقول انا غير متعاقد وهذه كانت حيله، واحد التصريح صحفي الى اخره، هذاك شي مسائل كتبقى ديال الاعلان وديال الصحافه ودي. ولكن حنا كنديروا القانون، دونك غادي خصنا اوراق تتقول بلا اللاعب ما عنده حتى شي التزام بلاصه اخرى، وبلا هذا العقد الجديد غادي توافق عليه الجميع ها ولا فيدراسيون، غادي يمكن نسجلوه ونحافظوا على الحقوق الوداد. دونك تكنيكمون فابريس أنداما وقع العقد من جهته وحده، خصو يكمل لو دوسي ديالو بواحد المجموعه ديال الوثائق. انت غادي يكون موجود الدوسي خدام عليه، راه غادي جاي ما بين سونتر بن جلون واماكن خاصه به باش يمكن له يكمل هذه الوثائق كلها. هي هذيك الساعه الوغ البشرى لا بون نوفيل جو فودري راسيغي تو الموند، باسكو بزاف الهضره تقالت الى اخره. فابريس أنداما اجوردي موقع عقد مع النادي الوداد الرياضي. سي لا ميم سيتياسيون بور كمال شافني. كمال شافني تان جوور اللي انتدبته الوداد باش يلعب واحد الادوار اللي كنا كنتمناوها منه. وقعوا مجموعه ديال المشاكل، تغيب على التدريب لاسباب خاصه مرخص له من طرف الرئيس، حاول يلقى حل في الامارات باش نجاوبوا على لغه الخشب، حنا كنقولوا هادشي كاين. داك الحل اللي تعرض على الوداد ما كيوالمش الوداد. Et en revenant à l'histoire de... Pour être plus clair, j'ai le contrat Khram, l'Emirat, qui m'a fait le Ouïdad. Il y a eu des gens qui ont essayé de le convaincre, et qu'il est le meilleur pour lui, et que l'Ouïdad... Ok, pourquoi il veut aller à l'Ouïdad? Les problèmes qu'il a, les réalités,
بيرسونيل ولاغ لقى لقى شي حاجه ولا ماديه لقى شي حاجه حسن ايغ. انا ما هضرتش مع كمال شافني وما تنهضرش مع اللعابه بزاف, انا شو بورت بارول دو كوميتي يمكن لكم تسولوه. اللي قريت في الصحافه ولا في واحد الحوار سي كمال شافني كنحترموه تنقدروه وتنعزوه قال انا ما جيتش للوداد باش نكون سيغي لي بون دو توش, باش نكون في لو بون دو توش. ونبغي ناكد له حتى ان الوداد ما جابتوش باش يبرك في لو بون دو توش, جابتو باش يمكن يلعب الادوار الطلائعيه في الفريق وكان معول عليه بزاف المسائل. الذي وقع هو انه ما انسجمش مع التركيبه العامه مع لونترينور ديال توشاك وخدا قرار على انه يشوف الكارير ديالو هذا حقه في بلاصه اخرى. داك العرض اللي جابو ما هو مش الوداد وتم اقناع كنأكد على انه كونفانكو كو لا مي اوبسيون. شكون اللي عمل الميركاتو؟ شكون اللي جاب كمال شفتني دابا باغ اكزومبل؟ الو جوستومون اسكو توشاك الى تروفي النينجا الظروف فاش دار الجمله ما تنساش علينو تشو سويفي لاكتواليتي. الظروف فاش درت الجمل العام وباش تبدات العمل ديال الرئيس وبعض اعضاء الكوميتي على ما كمل الكوميتي كانت ظروف صعبه. اولا جويي رمضان الميركاتو بدا وغادي يتسالى, المشاكل الماديه اللي خاصها تحل, لي زورجونس بريوريتير ديال لو سيت باش يولي عاوتاني كيليق بفريق الف في البطوله برو وتيليق بالوداد الرياضي خاصه. هادشي كله هو الى في اون سورت كو بعض الانتدابات ربما دارت بسرعه او في واحد بدون تشاور تام الى اخره. ولكن نبغي ناكد لك ما كاينش انتداب دار بدون استشاره مع جون توشاك باسكو تي ديجا لا. اللي وقع هو ان لا كونسونطراسيون ديال طنجه ولا كونسونطراسيون ديال البرتغال تدارت اون باراليل بالتوازي مع الانتدابات. دونك مجموعه من اللاعبين تنتدبوا بلا ما يكونوا في التربص ولا في لا كونسونطراسيون في التمركز ولا في التيست ديال اللعب. دونك هذا الشيء هو اللي اثر شويه تاع الدخول الرياضي باش تصوب الفرقه تيب باش يمكن لك تلعب الى اخره. دونك هذه الظروف واش ما كتبغيش هذا الشيء مشكل جوستومون في التسير ديال الوداد باسكو واخا كامي جيتو من البرتغال وعندنا واحد ليكزامبل ديال واحد لو جوغ اوسي كان جا من الله تما جا غير بحال هكا غير تاجا هو فال لي جوار لي شنا دخلنا مع المغرب فاسي دخل غيدير لعب ماتش خدا فيه صفره و لا ولكن الا سيناو مع فابريس غيوليو عندنا اربعه ديال خمسه ديال واش غادي تفارقوا مع فال ولا غتخليو فال كومزا لي جيري؟ مازال الوقت مازال الحال على هادشي هذا ما نو ماشي مازال الحال على هادشي راه حنا في هادشي جوستوم راه بطوله بدات. لا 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 نفرقوا بين جوج حوايج. داكشي اللي كيدير النادي وتسير اوتونوم اي لي سوفران جون توشاك دون ليكيب جون توشاك البارح اون با با توشاك انا جاي كنا كنهضروا على دي شوز ادمنستراتيف اوجوردي. لا لا غير انت باغي تفرق ولكن ما كنفرقش ما كنهضروش على الكره على توشاك اسكي لي كاليفي اسكو تو لا سي لو نوم ديترونجي شنو فيهم فابريس اون وات جوستمون دو لا كيسيون دو لا كيسيون دو حبيبي انا جاوبتك اداريا اي لي با كاليفي جون توشاك البارح باسكو هي لا فري انفورماسيون سكو حيت سني با انكور كاليفي دونك سكي فودري سي كي لا بري سي او سي كال ديسمبر تاع 20 فوالا دونك فودري في ديسمبر ملي غادي الخليفه اش غادي ديروا واخا غادي نمشي حنا نهضروا على المستقبل اون بارل دو ميركاتو ديسمبر ديال السنه الجايه كريت سي دوما سي دوما وي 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 جون توشاك البارح تيقول وحنا ما تنعلقوش على الاختيارات ديالو عنده كامل الصلاحيه في الندوه الصحفيه تيقول لك في المفكره ديالي دون لي بيتي بابيي كوم اون دي ما عنديش بور لو مومون فابريس اوندامون كمال شافني بوين على لين سون كومونتير ما عنديش دان بوين دو فيو ادمنستراتيف دونك دو بلان ولا سبورتيف لا لا الاخر ما عنده سو بلان ميز سبور ادمنستراتيف شافني بلان ادمنستراتيف شافني هو اللي بون لا لا جوستمون لا باسكو ايفيكتيفمون شافني سا بو اتر دو سو بلان سبورتيف مي اوندما اي سي ادمنستراتيف اوندما على ريغور سا اوندما دوما فوالا دوما كيستيون على ريغور يبي دير بون على ريغور جو بو لونترينو يبي فينير سونترينو افيك نو ولكن شافني سونترين دوما كيستيون دوما كيستيون على جي على جبتها بحال هكا ما كنتش زين شي اوجوردي اسكو نو نو الى على كيفاش نو نو مرتاح مرتاح الى على جو دي جو بيان لي دوموندي سي على على اتصلوا به هضروا معاه نو va dire les choses ما كاينش لا لونغ جو انترناسيونال خلى فوت بروفيسيونيل ان اوروب وي جي سي un petit souci quand même il fait l'entraîneur واحد l'entraînement par rapport à ce que vient de dire c'est parce que j'aimerais rebondir dessus aujourd'hui si John Toshak qui يقول لك انا ما عندي لا شاف ني لا اوندما هل يعقل بان فريق الوداد البيضاوي يسني اوندما الى اوجوردي لونترينور يقول لك انا ماشي الوداد البيضاوي وين الرياضي قلتي قلتي فوالا سي ميم با سي ميم با كلوب اي سيبورت مي بيان سور كو سي هادشي اللي شفت ودادي دونت اون فيير هادشي الله يحفظك اخويا نوار بورت بارول كنت قلتي الله يحفظك اخويا نوار. دونك جو ديزيس كوجوردي يعقل بان فريق الوداد البيضاوي يسني اللاعب اللي اونترينور يقول لك هاد لا بيان سور من حقه ولكن اسكو سي لوجيك
qu'un club signe un joueur que l'entraîneur m'a barré, ou les canaux aujourd'hui de l'entraîneur mais indiche. هو تيقول دابا حنا ما عارفينش غداش شنو غادي يكون. اولا ثانيا راه اون طران دو ريغلي ان كا انيدي ديال لا جيستيون ديال لافير فابريس اوندام سي اون فو دير كاين افير فابريس اوندام دابا يفو ريغولاريزي اون سيتوياسيون الا ايتي ريغولاريزي اي لي ا لافونتاج دو واك اي بروتيج اوسي لي انتيري دي جوور بوين دونك سا سي ديجا ريغلي ابري شنو غادي نديرو في البلان تو سي ماشي حيت انت تبتي كان الانتداب ديالك تيتي ريكروتي بواحد لو مونطون اللي هو كبير واحد راه هذاك هو الضمان انك تلعب راه تيران كاينه ستاف تكنيك يفو ميريتي سا بلاص يفو كورير voilà il faut faire ce qu'il faut, il faut être rigoureux sur le plan tactique, il faut appliquer les consignes de l'entraîneur, tu كتعرف هادشي باش يمكن لك تربح بلاصتك. S'il y a investi Amr, tant mieux, ça veut dire que la place غتكون صعيبه باش تدخل في التيتولير, ça veut dire que الوداد تكون حسن. Donc il y a les paroles كيما كان يقول لينو باكو شافني شويه فينيان hein, un petit peu feignant, mais après, hein, il veut pas courir, il veut pas s'entraîner, il veut pas suer. C'est le goût, non? Ah ouais, bah, tu sais, attends, comment ça se fait que le gars, bon, il arrive, et puis du jour au lendemain, ça y est, il arrive. Je suis l'entraîneur, ça peut le comprendre. Les auditeurs qui sont tombés là, ils ont deux questions pour vous aussi. Le premier, qui est le site officiel de l'Ouided, Ryan Mansnow, et le second, Karim, qui nous demande, Fenosnaf, les adhésions. C'est vrai, aujourd'hui nous sommes le 16 octobre, cinquième journée de Botola et il n'y a encore pas de carte d'adhésion. Tu parles de carte d'abonnement, les cartes, pas d'adhésion. L'abonnement. La commission qui est en charge les cartes, elle a fait du très bon travail et on va sortir à dire des cartes dans moins de deux semaines. Matt Kouliash, vous avez fait du bon travail. Bon travail dans le championnat, les cartes soient prêtes déjà la première journée du championnat. Lino, on reçoit 15 matchs, il y a eu deux. Deux. Ouais. De la carte, on reçoit un jour de match. Ouais. Bon, dans les conditions, les redins font le comité. Je pense que le Fouzrein reçoit le prix de la carte. Ils vont, voilà, au prorata. C'est ça le bon travail. Ah, d'accord. D'accord. C'est que la carte a par contre, toujours les auditeurs. Le site web, je réponds sur le site web. On a le tamen des cartes d'abonnement? Je ne l'ai pas en tête, pas mais encore. C'est vraiment Taman Raikoun Mounas, Jidden, Jidden, on joue sur le volume. Et je peux même vous dire, ça va être des cartes, j'aime pas l'expression, anonyme, yani, mais chips, miyaut, swera. Ça, tu achètes un nombre de matchs, il y a trop le pays. Trop le temps, pourquoi pas, mais en tout cas, il y a la solution, les cartes d'annonce, l'eau, les rapidement, parce que je vais à la SS, les cartes, les cartes, les cartes, les cartes, conformes au plan que on place le comité. Ça va être plus que des cartes de stade, ça va être, bon, c'est la surprise, mais on travaillera avec des remises au store, au coaching. غادي يكون شي وداد ستور ولا لا؟ كاين راه خدس على في لاميناجمون ديالهم الاصلاحات اللي خدمنا عليها الى اخره راه موجود حتى هو يفا اوفري بيانتو. شوف راه قلت لك بحال الدار كتصلح مني غادي يخرجوا خدامه كلها يخرج لك باص والصباغ والتريسيان والبلومبي وغادير الساروت في الباب والدور تحل تقول الله لا رساله لا الفينيسيون حدا بعداك الفينيسيون شنو هو الفينيسيون المشكل عندنا هنا في المغرب هو الفينيسيون غادي هما فين كنسجلوا لي غروز دابا دابا ديما كنحطوها ديما كنعوروا في الفينيسيون par rapport au site officiel c'est non déjà le site officiel كان يمكن نديرو سيت اوفيس دابور كاين سيت اوفيس كاين سيت اوفيس اللي ما كاين مشكل في لا ميزا جور والمحتوى vous êtes journaliste donc la table non j'y arrive vous êtes pressé les amis on a tout le temps bon bien sûr qu'on est pressé c'est normal ça fait un moment qu'on attend attends nous شعرنا بلا طاقه اكثر منك هذا اللي بجالي شحال من مشكي ولا عرفتي راه كاين شعر بحال لي نوباكو شو درت فيه الويد المسكين بحال لي نوباكو ما كاينش لا لا الشعر تبارك الله سيت اوفيسيال راه كاين مي جونتون بيان لا كيستيون دو لوديتور اي دو ويد هذيك جو ريميرسي ساهله دير سيت جديد جوج سيمانات ودير واحد لا روبريك سميتها واك تي في ابخي يفو لا رومبليغ واك تي في داكور دونك لو سيت ات ان ابوتيسمون ميني غدير واحد ديرو بارتنير على بغيتي مرحبا بكم افيك كرون بليزير سور الكونتوني ونبدا دايوغ ليميسيون ويدات كوم اللي غتكون في سنتر موجوده غتكون اون ستريمينغ ال باس سور لو سيت لو نوفو كي اريف فاش كدير ليكون ديال واكشوب كون تو كليك يفو تروفي كيك شوز ديرير سي با لا بين دو فير جو بوا سيتي دوتر اي ا بوكو دو شوز كلينيوت سور دوت سيت يا ريان ديرير كوم تو لو سي سي امين اون اي تريز اتاشي حسن لا غادير لا وي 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 بيان سور غادير كليكي على التيشيرت بلو ينو هو ما كيهضرش على حسن لي تاكادير دون دو سيمين من هنا الاسبوعين باش نجاوب المستمع الكريم من هنا الاسبوعين غادي تكون بوابه الكترونيه جديده بمحتوى يتجدد كل ساعه اون بري لونسمون سي تادير غادي نحطوها الي فيزيبل الي كونسلتابل ولكن سي با لو سيت كومبلي il sera complété au fur et à mesure parce que le محتوى le contenu الجديد ديالو هو اللي فيه الخدمه بزاف pour aboutir à d'ici fin d'année
un vrai portail internet d'un grand donc, club de football. Donc, il y a juste au Sbouin, les cartes. Oui, les cartes. Les cartes d'abonnement et le site. Par contre, il y a l'auditeur qui voudrait préciser une chose, il vous dit, il parle d'adhésion. En tant qu'adhérent pour le club, ah, qui fait apparemment, elles sont ouvertes. Ah, bien sûr. Officiellement. Oh oui, toujours, tout le temps. C'est une association à des jumeaux, à Makish. داك الفتره ديال تجيب لي بارا ولا يطبق شي بارا بروكلين ولا اساسي خصو يطبق القانون الاساسي ومرحبا به alors deux autres auditeurs deux autres auditeurs la recette des adhérents est une recette très importante pardon en parlant de مشاكل الماديه etc parce que après le jam العام باش كتدخل الجامع خصك ترينوفلي ولا تكون اجور دو كوتيزاسيون c'est aussi quelque chose qui a beaucoup aidé c'est très important je remercie les adhérents au marché l'adhésion 20 milliards milliards c'est les statuts Combien d'adhérents qui ont un droit à l'air comme ça, c'est-à-dire ma mère, moi, je ne voudrais pas te perdre bêtises, entre 160 et 170. On est plus de 150 adhérents. Oui, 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 on a plus de 250 adhérents. Thomas, comme le cas d'adhérent, Thomas Thomas le juge Comme le cas d'adhérent. Pourquoi je connais ça, Hafini, adhérent, ça va, c'est... Où est-ce là? Parce que tu peux être jugé parti. Pourquoi? Mais ça va pas. Là, moi, quand je suis adhérent de Wided et pas pouvoir la critiquer quand je veux la critiquer. Alors, de toute façon, j'aime j'aurai une carte d'abonnement. Moi, je me suis tiré. On est un adhérent, là. الله يكثر من تالك اسامي لا نكتب عليك خصني ما نقيم مي ميش الراديو ولا اللي بغيت نقول كيفاش غادي ندير باش ترجع للعائله في التيران سا مونبيت دو فير بوكو دو دو جو با لي في دانون كونت است كون بو كون بو دير شي با نعطيكم فكره اللي خدام لها سبيسيال ان مورسو تريبون هادشي لا هو خص بور لي فامي لا الكومبلكس خصو يتصلح اولا هاد الفكره راه كلشي غادي يقولها لك راه سي كومون لا ميتر اون اوف كي بروبليماتيك اللي خدامين عليه دابا في المكتب المسير مع الرئيس سعيد ناصري هو انه نخصو واحد النهار سمعني مزيان نخصو واحد النهار مازال ما حددناش لوكال اللي غادي نقولوا للعائلات كما كانت المبادره بالنسبه للاعب ايت العارف واللي الجمهور هو الاول طالب بها الى اخره كاين مبادره اخرى خدامين عليها وخصنا نمسوا باش ننجحوها حيت الا ما نجحناش فيها غتكون لي زيفي انفيرس واحد النهار الوداد غتفتح البيبان ديال التيران فاش غتكون مدخله ايفيدامون العائلات رجل والمراه وجوج الوليدات يدخلوا غراتوي لا فامي غراتويتمون في التيران بوركوا On est en train de travailler oui, là-dessus. Baisse nos joues, l'aïla. C'est la démagogie, ça. C'est la démagogie, c'est du marketing. Non, je regrette. Fais un prix. Au moins, le père, il paye au moins. Un abonnement, tu dis gratuit, ta femme et deux gosses. Mais au moins, paye l'abonnement, ça. Il faut pouvoir ramener le... Pourquoi gratuit? Il faut... On tient mec. Il va falloir ramener. Moi, je vais te faire chier, j'aime Jibk. On va arrêter la femme. Pardon, si je peux me permettre. Ah, mais je sais pas si je suis fini ou là. Femme, tu sais que je note même une petite contradiction. Parce qu'elle a dit qu'il y a un halou le biben, allez, on rentre. C'est pas ce que j'ai dit. Non, parce qu'il a dit. Ne me fais pas dire le problème. Non, ou là, qu'il y a un adik là, qu'il y a un ou là. Gratuit là. Ou là, 5 dirhams, ou là, 10 dirhams, ou là. Gratuit. Non, mais pas libre d'actif, quoi. 5 dirhams aujourd'hui, 10 dirhams, c'est gratuit. 20 dirhams, c'est gratuit. Une pelouse, 20 dirhams, c'est gratuit. Lino, c'est gratuit, mais c'est pas libre. Il va falloir bien sûr s'inscrire quelque part. Ah, d'accord. D'accord. Machi, Bab Hlol, Jib Marav. Un dimanche gratuit. Un dimanche. Une journée. Ah, d'accord. C'est symbolique. Ah, d'accord. Alors, tu as créé un drôle français, oui, Machi. Là, Machi, il fait. Là. Il fait. Il y a un noir. Il y a un rasoum qui fait. Il fait un kulchi. Je sais. Tu connais la famille Bertrouh? Je sais. Il y a Dielino. C'est qu'est-ce qu'on a à faire? Il fait. Sinon, des SMS d'autres auditeurs, donc, واحد قال لك. Ah, tu t'amènes à Sarabi 50-30 coups de SMS, il dira TTC. Il dira TTC, c'est Mouna. واحد قال لك, Anwar Zin porte bien son nom. Merci, très gentil. Voilà. واحد قال لك, Anna Widadi, écoutez, monsieur Anwar est fait pour être politicien. Ouais. C'est-à-dire qu'il peut vous persuader de certaines choses. Un porte-parole, c'est ça, un porte-parole. Auquel vous ne croyez pas au départ. Même une journée de débat ne pourra donner aucune certitude. Même une. Une journée de débat ne pourra déboucher sur aucune certitude. On fait ce qu'on peut. Écoutez, je suis porte-parole. Strobljoni Fulbornamez, Wand Nasf Diorhom, Radio. J'en suis heureux, vraiment. Alors, il n'y a pas que ça. Il y a un message qui dit aussi ça nous fait plaisir que le Wydad, enfin, des dirigeants qui ont l'art de communiquer, effectivement. Bon, voilà. C'est pas l'art de communiquer. On n'est pas dans les artifices. Là, sincèrement. C'est pour ça que je dis venez. Ajout Chouf au centre de l'Ajout Chouf au Khadma. قبل لونتين لينو كيسكو جو راكونتي اجي تشوف الاربعه الرئيس بيدو تيسجلوا الدراري في الوليدات في المدرسه اللي تاهي العائلات ديالها الماديه مزيانين وكيفرق الكارت وتيهز الوليد تديه حتى للتيران لي جون سون طونجاجي هاد الناس اللي في هاد الكوميتي راه دخلوا عن قناعه كبيره راه كان صعيب من عدم الثقه اللي وصلنا لها
راه بزاف الناس كانوا ما يدخلوش للمكتب المسير. هاد الناس كلهم راه كياخذوا من وقتهم، سي دي بينيفول، هذا الشيء راه ماشي ما فيش الخلاص ولا فيه، كياخذوا من وقتهم وتعطيو لا كومبيتونس ديالهم والسافوار فير ديالهم، وبارفو تيعاونوا حتى ماديا وحاطين قلبهم باش باش سي با لا دو لا كومونيكاسيون. لا كومونيكاسيون جو ترافاي لا دون كوم سي اوت شوز، جو بارل سانسيرمون دو سكي اون تران دو فير دو ويدا، لان الويدا كبيره الحقره ما بقيناش باغينا. يا ان مومون ان مومون اللي ودادي كتحس بشي حقره ici des boules. Je le dis à l'antenne, je le dis à l'antenne. Ah, mais t'as l'air ça plus jamais. Ma mère m'a dit non, je regarde. Où est-ce? Où est-ce qu'on a le point? Je voudrais pas passer parler d'histoire, mais enfin de passer mes histoires. L'histoire est plus les fêtes, c'est beaucoup de trophées. C'est, le passé est une parenthèse. On peut passer. La salle des trophées, en comme la salle de couleur d'al trophée d'Aro. Il y a de ça, Kenachi, Kenachi, ou alors qu'il y a un projet aussi de Mtshaf, celui-là n'est pas sur deux semaines, mais un peu plus sur deux ans. Musée du Ouidad, un petit musée du Ouidad. Il faut qu'on travaille sur à trouver l'emplacement, peut-être pas forcément au centre Ben Jeldoun, d'ailleurs. Ouais. Voilà, donc je pense qu'il y a eu des infos sur ça. Ou Rani Khdemou, elle a un Sturjo, Mali Louidad, Rali Louidad ou Mali Ashraf. Qu'est-ce qu'il y a Shiraya Badan? Sidi? Un coup Shiraya de Louidad? Kaina. شفتيها؟ ما بنت ليها لا لا كاينه شفتو شنو مونتخ لا فوتو في الكلوب وي دوفون لا بورت لون برينسيبال لا وبلاتي وا صاحبي وبلاتي كون تو فا ميلانيل وعندك الريال كتبان لك من الباب برينسيبال راني كتبان لك الريال لا سيميلو ماشي الريال ديال اي اس روما بي اس جي الوام نفسر لك واحد لانيكدوت في اطار هاد الاصلاحات ديال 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 الواجهه لا فاساد دابا سونتر بن جلون الى بارتيان ا لاسوسياسيون ويداد اتليتيك كلوب اللي هي توت سيكسيون داكور في الواجهه درنا اللوغو ديال الوداد جاوا المحبين للوداد وكنشكرهم لانه سانوزا في بليزير وزادوا واحد النجمه ديال دي شامبيون الوغ اونيتي اوبليجي نحيدوها ونخليو شي واحد باش يرجعوا نفسروا لهم هذاك الحيط ديال نادي الوداد كل توت سيكسيون راه كاين التنس دو بال وكاين الهوند والباسكيت والاسكريم ايتترا ماشي كلشي ربح عشرات الشامبيون داك النجمه راه ديال الكره الوغ ميتنون جي اريف ملي كتدخل السونتر بنجون كتوصل لاداره ديال الكره درابو اللي الفوق و لونسين اللي صوبنا فيها اللوغو الوداد والنجمه الصفراء الفوق منها داك الشيء كتعرف راسك داخل الاداره ديال الكره واش خال 17 ولا باش ما كاينش 17 مازال النقاش حتى فهادشي Non mais moi quoi quoi moi pourquoi dans le livre j'ai écrit que quoi là je te ramène à mon livre et d'ailleurs on m'a même insulté on m'a dit laisse zit Leo ma donc laisse fin qu'il a joué donc la triplette fin quatre lab 17 ou bien sûr 17 le botola botola ou tu sais bien sûr bien sûr c'est comme si le football a commencé ici en 56 ou 57 non le football Karl quel la boule coura il y a واحد السيد السلامه السي انوار قول لنا فين وصلت القضيه ديال ايت العارف الله يخليك très bien alors القضيه ديال ايت العارف مجموعه كبيره ديال الجماهير من بعد النداء اللي دارته العائله ديالو واللي كانت ضامنه معها ايفيدامون اتصلت بالمكتب المسير وخاصه سي سعيد ناصري مباشره سعيد ناصري كل كان اللي كيجاوب على جميع التليفونات سي الي انكرويابل سي زعما جو لي رون اوماج سي با باسكو اي بريزيدون il fait un boulot monstre. Je pense qu'il est à 18 heures par jour. Le taf كبير للجمهور طلب انه يزيدوا 10 دراهم 10 درهم de plus le billet وهاد 10 درهم تمشي للعائله اللي تعرف باش نعاونوه في المحنه ديالو. قرار ديال الرئيس المكتب المسير ايتي لو سويفون ماشي غير داك 10 درهم اللي غتزاد في الماتش اللي ندخلوا فيه الحسيمه ماشي غير 10 درهم بوحدها تمشي للعائله اللي تعرف وانما العائدات ديال داك الماتش كله يعني حتى البيه الوداد وهذا الشيء تقال في الصحافه اللي ما تقالش ونبغي نوضحوا في هذا البرنامج هو انه الرئيس سي سعيد الناصري تعهد لانه راه مسير ان داك لا سوم داك الشيء اللي غادي يدخل في التيران ويمشي للعائله اللي تعرف من مصادر تمويل خاصه هو اللي غادي تتحمل المسؤوليه ديالها غادي يجيب نفس القيمه للوداد الرياضي يعني حتى شي واحد ما غادي يخسر حتى شي حاجه فاميل ايت العارف وغاسكي وداك ليلون انا parlé d'un élan fédéral tous les clubs qui vont peut-être participer à ce élan de solidarité c'est souhaitable ايت العارف ايتي نيكون et toujours un joueur d'ailleurs il qui a joué dans les deux clubs oui. C'est un enfant de Casablanca, il a fait le Wydad, il a fait le Raja. Non, il n'y a pas que le Raja, quand je parle, je dis tous les clubs. Bien sûr, de... non, je veux parler, c'est que le Ait Larif n'est pas juste un joueur passé par le seul club du Wydad, c'est qu'il a joué, même s'il a joué très peu, il a joué le Desm Raja, il fait partie des rares joueurs qui ont porté les deux maillots. Donc, il est tout à fait logique, en fait, que... Voilà. Alors, il est 21h58, Ashndiron. Zido, là, mademoiselle À vos devoirs, marhaba, avec grand plaisir. Alino, on dit des messages d'auditeurs. Voilà. On ouvre les appels. Calino, voilà. Diro les appels, on veut discuter avec M. Anouar. Les appels. Notamment.
On dirait d'abord, on l'a fait tout à l'heure, d'abord on dirait la conclusion, hein, ou la 10 minutes. Ah, ok, non, on l'a qu'il m'a touché. On a l'a mis, ma quinze. Alors, c'est quoi, Lino? Raya de l'Ouidad. Ah, Raya de l'Ouidad, qui est une aftière de l'Ouidad. Ouais. Mais ça serait bien quand on passe sur le boulevard, qu'on dit... Tu parles Raya Mziad. Alors, il est 21h50, hein. On a des auditeurs déjà qui nous ont... Ça sonne? Ben, des Walloul, non? C'est-à-dire, Madgouliach... on a un auditeur en ligne? Oui, tout à fait, Lino, il y a un auditeur... Ah. Nordin, il s'appelle Nordin. Nordin, c'est Youssef. Youssef Masserkher. Oui, bonsoir, monsieur Lino. Indique chez question pour Cizine ou là? Non, pardonnez-moi, Lino, je veux seulement parler de le match qui a opposé la Roma face à la Juve. Ah, tu es hors sujet. Oui, pardonnez-moi parce que j'étais furieux, je voulais parler avec vous. Ah, voilà, ça fait. Un grand romanista. C'est que je vous appelle cette soirée. C'est gentil, Walakin, ça c'est... Spécial Ouidad. Spécial Ouidad. Ouidad Koumedak. Sur les déclarations de Rudy Garcia, parce que c'est un scandale, parce qu'il fait mal au foot italien, les déclarations du capitaine Francesco Totti, et tout ce qui était publié par la Corriere dello Sport, comme il a publié... Sauf, j'ai vu le match, je suis revenu content avec le sourire, Gaoul Akhsarna. Bonsoir, c'est Youssef. Oui, mais il est à le retour du quartier. Simplement, je suis obligé de passer à quelqu'un d'autre parce que là, c'est Ouidad Combe aujourd'hui. Donc, tout le monde peut appeler, mais... Et pour parler du Ouidad. Sujet Ouidad. Alors, c'est quoi ? Allô ? Allô, oui ? C'est Mohamed ? Oui, Lino, ça va ? Alhamdoulilah, je me dis là. Chicago. Je viens juste d'arriver au Maroc. Là, Chicago, d'accord. Non, mais il est au Maroc, là, Lino. D'accord, très bien. Et juste pour une semaine, là. Est-ce que tu amènes Chicago ? 89 les abattoirs, ou là ? Non, je suis ingénieur financier, là-bas. Alors, tiens, parce que Chicago, ils sont renommés pour les abattoirs. Nous, Machi. Ah non, that's all, yeah. That's all, yeah. You're right, yeah. And by the way, je suis un grand fan des phares. فهضر با ملي وما تتهضروا على الوداد زعما بغيت نبارتيسيبي و سمعتك لاصوص ديال ايت العريف زعما سيت اون بون انيسياتيف بار لو كلوب نتمنى لي كلوب كاملين يعاونوه ويديروا اون جورني هنا جوست بو لا فامي فهمتي زعما لا فامي ديالو ان شاء الله باش يرجع يكون بخير مزيان دو عندي اون بتيت كيستيون لا اون بتيت كيستيون على الوداد على الوداد كاينه شي ريلاسيون وداد ان سارتان بارتي بوليتيك دابا ولا لا غادي نسول سيزين وداد سي وداد الامه دونك اي كومبري لي بارتي بوليتيك يا با بروبليم الوداد ديال كلشي حيت حنا لهي دابا الناس تيهضروا تيقول لك ان بارتي بوليتيك كي اون تران دو كومون دير كونترول الواك نو لو واك اي ان كونترولابل لو واك اي بلو غران كو تو لي بارتي بوليتيك ريوني نتمنوا ديك الشيء ان شاء الله بارك الله فيك ميرسي سي محمد مساء الخير شيكاغو باي ذا واي فو راديو مارس مرحبا بكم يا بغيتو تفرجوا الماتش ديال شيكاغو بولز مرحبا بكم ان شاء الله ان شاء الله بارك الله فيك سي محمد شيكاغو شكون عندنا هشام من الدار البيضاء ياك هشام سي هشام وي السلام عليكم وعليكم السلام تحيه ليك وجميع المستمعين الكرام سي النظار بارك الله فيك اللي بغيت نقول حنا كجمهور الوداد حنا فرحانين بهذا الشيء اللي قدم السي الناصري والمكتب ديالو للفريق الوداد البيضاوي لان كنعرفوا الازمه اللي كانت فريق اللي كان فيها الوداد البيضاوي فهم قطعوا اصوات يعني كبيره بزاف انهم يصلحوا الشيء اللي كان خربوا الرئيس القديم ديال الوداد وعلى جميع لي سون لان تقريبا باش تدير فريق متنافسي ترجعوا للواجهه وتصاوب المركب بن جلور على احسن وجه اللي ولينا كنشوفوا دابا كاين لا شوب اللي كتصاوب دابا كاينين بزاف ديال الامور اللي خدموا فيها مي حنا جمهور الوداد كنشكروهم بزاف وكنعرفوا الخدمه اللي كيديروا ومازال ان شاء الله يخدموا هاد الناس باغيين يخدموا الوداد حنا كنساندوهم وكنقول لهم برحوا شكرا هشام انت فين شفت سيلينو وي هو هاد القضيه ديال الشافني وديال فابريس اونداما ايوا سمعتي كلشي على اونداما وشافني سيزين كلمه هادشي توصاك يقدر يغلط نورمالمون كون كانت اون ديريكسيون تكنيك يقدر هاد الناس يواجهوا سي طوشاك علاش الشافني حنا عمرنا ما شفناه كيفاش غادي نحكموا عليه غتقول لي هو اللي غادي يعرفوا عنده طوشاك عنده ليكسبيريونس بعدا وي نفس لوكال اللي كان عند بلال اصوفي بلال اصوفي من نهار بدينا ما عمره ما لعب
une fois لعب عطى دو باس ديسيزيف ماركا بيس كان اكسيلون نفس لو بروبليم اللي عند شافني شافني خصو حتى هو فرصه ديالو ما يمكنش ان غون جوا فحال شافني اننا نحكموا عليه نقولوا انه ما عطاش الوداد ولا ما سقش وحنا عمرنا ما شفنا الملعب حتى 5 دقائق ما لعباش دونك خص لا ان ديريكسيون تكنيك لي افوزي ولا لي تناقص مع طوشاك انهم ما يديرش اللي بغا جو بونس با ما كاين ديريكسيون تكنيك غادي امبوزي شي لونترور ديال ليكيب Les entraîneurs, les entraîneurs de l'équipage généralement ils sont autonomes. Mais dès que direction technique ou la voilà, quel est le raïs il peut lui dire la bata ou la dablachour. Ou d'abord, je tire Real Madrid, dans le chantier, je gagne l'homme le verre. Mazel, gagne l'homme le président, il connaît la bata, qu'elle a dit m'chi. Donc ça veut dire qu'à la fin de la saison, un chantier aura dit m'chi. Voilà qui c'est ça. C'est... Non, monsieur le président, le président n'a pas le droit d'entrer dans l'équipe. C'est le seul arrière qui peut dire, c'est ça. Je n'ai pas dit que le président, je n'ai pas dit direction technique. Non, direction technique, pas au niveau des clubs, pas au niveau de l'équipe A. Direction technique s'occupe des espoirs, de juniors, cadets, minimes, tout ça. Voilà qui l'équipe A, ça c'est carte blanche à l'entraîneur. Ou direct, on a le contrat mal le président. Donc, ton sac est quand même libre. C'est lui le responsable. Ouais, c'est, je sais pas, je peux peut-être me tromper. Il y a l'entraîneur qui jibe le lab ou l'ingéhazem qui kablouj, qui est l'entraîneur qui tout l'ilab, il m'a ou bien sûr, ça existe. Ça d'abord, tout ça qui est d'imchir à droit ou Schaffner il va marquer 5 buts par match, il me ken. Possible, donc je ne suis pas chef ni là. Donc, même que si je suis allé au pif, je suis allé à chef ni là, même bien sûr, lui d'être. En plus de ça, j'ai beau à mon temps que bien. Donc, Adam, il faut que lui d'être lui d'autre. Il a qu'un tir à Jib Lab, l'ensemble Haka, Kbir Haka, ou il a à quoi ça sert. Jib Lab, ou j'ai c'est vrai, Merci. Ou là, je préfère aller chez les juges. Par exemple, les clients de l'ensemble dialogue, elle a oublié les juges. Attends, le Louis d'être, mais attends, on a trop rien, je viens en flou ce qu'il y a. شكرا سي هشام الو عندنا سي ابراهيم من تماره الو ابراهيم سي لينو تحيه مساء الخير انا رجوي كنهضر معك على الوداد الوداد انا تايب لي هذا العام في الطريق الصحيح المدرب في المستوى الاداره التقنيه بانت لي غير يخدموا بداو سميتو بداو العمل ديالهم قضية تأيت العارف اللي يعلم الجميع أنها قضية مغربية قضية مثلا ديال أولا ديال المدينة كاملة حيت أيت العارف لعب في الوداد ولعب في الرجاء خاصة حتى الرجاء على ما يبدو لي حتى يكون مثلا يكون واحد الدعم باش أيت العارف في المحنة اللي تعاني منه واحد القضيه اللي سميت الوداد تتبدا بدايه مزيانه هاد السنوات الاخيره تتبدا ولكن في الخرم اشنو هو المشكل حتى ما تيبقاوش مثلا في هذاك المستوى حيت حتى العام وراو انه باقي معهم رئيس قديم بداو مثلا بدايه مزيانه ولكن في الدورات الاخيره تراجعوا بشكل كبير وخسروا حتى في الدار البيضاء والمشكل الاخر انه احنا بغينا الوداد والرجاء في صوره C'est sûr, Kaina Adik. Chokrana Sibrahim. Alors nous avons Firan Mchoud Daba, Mchoud Agadir. Agadir, si Amin. Amin. Allo, salam alaikum. Alaikum salam, Amin. عندي جوج اسئله الله يخليك من واحد السؤال الاول هو تيقول لك طوشاك انا شافني خارج المفكرات ديالي وستي شافني وقال لك يشد شي 400 مليون ولا 450 مليون للعام. يعني ماشي معقول السيد غير جالس دابا ما كيدير والو قلتو نتوما الباح في كونفيرونس دو بريس قال لكم شافني انا خارج المفكرات ديالي هو كيشد شي 400 مليون والسؤال الثاني هو بيت نسول السي الناطق الرسمي واش هاد العام غادي نطمعوا في البطوله ولا لا باش راه عيينا راه واش عندنا الحق زعما نطمعوا في البطوله ولا لا راه عيينا رشيد حنا تنشوفوا شكرا كان حماق وعلى الوداد كنمرضوا فاش كان ديبلاصا في الطافيط راه عيينا ولكن عندك الشمس اكاديره صعب عندك البخار زوين وكل شيء منين طرا لك شو سير البخار وترجع هذاك الشيء اللي كندير كنمشي كنتبحر وكنتفرج على قلبي شكرا امين الوغ زين سا سي بور توا سا 400 مليون درهم لا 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 اسمع لا هادشي ما كاينش شوف كنتفهم الغيره على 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 الوداد وكنتفهم داك لا باسيون اللي كتكون داك الولع اللي تيكون باش ان الاخوان والاخوات تستي ربما بعض المرات تيبغيو يعطيو الراي ديالهم تقني اكسكوز مو جو دي اوز اوديتور كنا تامين داك لي زابيل ياك فوالا دونك اللي كنامنوا به هو دابا
قلنا الثقة والاستقرار الاستابيليتي يا ستاف تكنيك كي ترافاي إلي سوفران دون سا ديسيزيون كنحترموها خارج المفكرة سي اون ايتاب اليوم اليوم تيقول خارج المفكرة غدا ما عرفناش شنو يكون توشاك كيلكان كي روكوني ما غاديش نعاود الكلام اللي قلت في الأول وتيقول واحد الجملة رائعة تيقول لك أن ماتش دو فوت سي 14 كونت 14 sur la pelouse il y a de la place pour 11 il faut mériter sa place ماشي حيت التداب ديالك دار بواحد القيمه كبيره راه ضمانه على انك تلعب لا راه خصك تبين على ان البلاصه ديالك كتستحقها بالنسبه للاخ امين ديال اكادير وتنحييه وتنحيي الغيره ديالو على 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 الوداد الرياضي الوداد تخلقات باش تلعب على الالقاب ولكن في هذا المكتب المسير ما كنبيعوش الوهم ما كنديروش لغه الخشاب وما تنوعدوش بشي حاجه اللي كتبقى كتلعب داخل رقعه الملعب بيان سور الهدف ديالنا هو الالقاء والرجوع للبطوله الى اخره ولكن هذا الشيء راه كيكون كنتيجه اليوم نحن في فتره اعاده البناء الثقه الاختصاص كل واحد يدير خدمته وغادي نوصلوا للنتيجه لا محل ولا بدا نوصلوا لها اللي بغيت نعطيكم سي ان سونتيمون بيرسونيل هذا واحد الاحساس شخصي ديك الاعوام اللي كتدي البطوله تيكون واحد لا كونفيرجونس واحد الالتقائيه ديال ابارتير كيوقع واحد الديكليك وكل شيء تيعتقد تيامن بالفكره ديال ان الفريق ديالو غادي يدي البطوله اللي تيامن بها سي اون سي اون كرويونس بارطاجي سا اريف ا دوزيام 13 14 جورني اللي قال لك من دابا راه غادي يدي ما الهضره ما كتقال شوف التواصل الرياضي كله ما كتقال ما كتقولش من دابا غادي يدي خصنا نوصلوا لواحد الثقه توصل لا كونفيونس اريف ا ان بوين و سا دوفيان ايفيدون كون جو لو شامبيونا Ça devient évident pour les joueurs, le staff technique. Ça devient évident pour le public, le grand public. Ça devient évident même pour les médias. Ça devient évident. Les adversaires. Plus surtout pour les adversaires. L'équipe roule au Arvkinta. Tu es le champion de cette année. Ça se joue. Il y a un déclic qui est comme ça. Alors, je promets rien. Maintenant, ouais, de boire le comité. Il sera maintenant ouais de boire. Quand dire le livre jet. Docteur, mais le livre jet, ben je ne joue. Ouais, qui n'a pas comme un signe du destin. سي فري الوداد في الثلاث سنوات الاخيره كانت كتكون ميور في لا بروميير بارتي دو شامبيونا اي او روتور اون كومبرون بلو ريان بارتي دو مو جونفي تو كومبرون بلو ريان دون لي ريزولتا بون ما ندخلوش في الحيتيات جيم با بارلي دو باسي جو فو بارلي دو بريزون دو لافينير نعطيكم غير ان سين دو ديستان ستاني الوداد اي ميور اون دوزيام ميتون كون بروميير دونك جيسبر كيل سرا انكور ميور اون دوزيام بارتي دو شامبيونا كون بروميير بارتي سي كومبرون بيان فو بروبو لا كونكلوزيون ديالها لا حيت انا ما فهمتش لينو واش كاين يعني اوبجيكتيف سي تاني بور الوداد سي كوا لوبجيكتيف سي غاني الشامبيونه او با الوداد راه ما كتلعبش الودادي الوداد راه ما كتلعبش باش تنشط البطوله دوك لوبجيكتيف هذا العام تربح البطوله ماشي وعد لا ولا طونسيون لو مي با لي زاتون تريو لانه سي ان بروجي كوني اون تران دو كونستروير انا راه بغيت الوداد دي شامبيونه كل عام وصل لها كنتيجه بار رابور ا مونسيو توشاك اسكي لا دي اوبجيكتيف اون فان دو سيزون اي كيل سوري سي اوبجيكتيف توشاك راه عنده 65 عام ودوز من الكره السنوات الكثيره في مستوى الدوليه ما تنقولش جاي يدير السياحه راه جاي يخدم السياحه باش يخدم صباح وعشيه انا نجاوبك لوبجيكتيف فاش كتهضر معاه تيقول لك جو فيغ ان غران كلوب هاد الوداد خصها ترجع كبيره كيما شفت الجمهور ديالها راه اول مره دخلت تيران شاف الجمهور ديال الوداد اول ما قال لك فكرني في الجمهور ديال الريال سي كلكان كي دون لا نوستالجي راه واحد السيد اللي وصل راه اللي با لا باش يخدم معاك بلوكاج الكره ولا البلاسمون هادشي راه فات هو راه بون هي دي جون كي فون سا ايلي لا باسكو ايليم لو فوت يلا ان باسيون فوتبول ايلي با لا بور لارجون باش يكون واضح وي لا مي سي با ما كيسيون اون اوروب سا بي اون اوروب سبون ديغام لو غا ايلي لا باسكو ان تشالنج باسكو نهار قدمنا له الوداد وقلنا له فوالا بوركو اون فو في فيغ تشالنج بيرسونيل زعما جو سوي با سي فيو كسا جو بو encore absolument 65 ans 65 ans ouais. C'est franchement في الكره وباغي وباغي يرجع الوداد بحال جميع الفعاليات والمكون المكونات الوداد الاكبر واجمل حله ممكنه ان شاء الله باغي يغيب ميرسي سي انوار d'avoir été avec nous aujourd'hui hein on est un petit peu en retard ça fait rien c'est pas grave Mohamed Amin va prendre le relais ma tchkila mchkila bonne soirée à tous Radio Mars, la radio du sport et de la musique.